محتوى الرديء الا بغيتي تقول، ولا المحتوى التافه. فالفيلم كيحاول ي traiter هاد le sujet وكيحاول يلقى حلول ولا كيحاول ي limiter من les dégâts ديال هاد المحتويات التافهه. وفيلم يعني قريب من ال public، فيه واحد ال comique soft، comique اللي هو خفيف لو تقول، ولكن ال message قوي شويه. شنو هو ال message؟ ايوا دخلوا غادي تشوف الفيلم. بالنسبة لشهر رمضان ان شاء الله يكون فيه؟ كاين في واحد السيت كوم في القناة الثانية وكاين في شي deux téléfilms ولا شي. باقي ميكس. وواحد البنت مسكينه دخلت مع صاحبها سيده بوشيشه، جاو مالين الوقت كلشي. وعلى هاد المواضيع اللي كاينه دابا حاليا على السوشيال ميديا، المواضيع اللي كتقدر تسيء لينا اكثر ما كتضيف لينا، وحنا حاولنا نديروا شوية من بزاف يعني من هذا الشيء اللي كنقاسيو مع التليفون. كنتمنى من الله سبحانه وتعالى انه يكرمنا بالجمهور وحضروا معنا الفيلم. Bon courage. Chérie، دابا حنا فين غنتحطوا؟ بيتنا الفوق. نهضر على هاد المشاكل اللي كاين، العائلات اللي كاينين، الناس ماشي كاملين كيديروا les réseaux sociaux وتتشتت العائلة à cause بهذا الشيء. لا لا لا، السينما. السينما كتعالج المشاكل اللي واقعيه. وتطليق اصحاب ال musculation باش يزكادوا الفورمة باش يخرجوا في la côte ان شاء الله في الله، ولهذا بغيتهم تشجعوني يا الاخوان. ومحمد البهلول. وسبعة رجال.